Bonjour mes amis, j'espère que vous allez bien. Alors aujourd'hui راح نقراو لوجيك ماتيماتيك بالعربية. المنطق الرياضي هو البروميي لوسون في المات البروميير اس نحاول نشرح بالفرنسي او ميم طون بالعربية. قبل ما نبداو اي حاجة نورمالمون نعرف انا اصلا مش معناها لوجيك ماتيماتيك. Qu'est-ce que la logique mathématique؟ شوفوا، المنطق الرياضي هو اللغة المستخدمة لكتابة النصوص الرياضية. يعني المنطق الرياضي أصلا وش هو لغة، يعني كيف أي لغة في العالم. وشنو لكتابة النصوص الرياضية؟ النصوص الرياضية هما المسائل. يعني شوفوا دوكا انا باش نجي نكتب مسألة رياضية، اسكو ديريكتومون راح نكتبها يعني انا غير هكذاك يعني شغل نوهي وفرات؟ نو، يعني نضحك شغل لازمنا روابط، لازمنا قواعد، لازمنا يعني حوايج مخصص سبيسيال باش انا نروح نكتب مسألة. نفس الشيء مثلا انا في اللغة العربية ولا الفرنسية ولا اكسيتيرا، انا باش نكتب نص يا اخي لازم نشوف القواعد، لازم نشوف الروابط باش انا نقدر نكتب نص. نفس الشيء مع المنطق الرياضي. والنصوص هادوما وش هما يا اخي؟ عبارة عن جمل وعبارات، ياك؟ وهذا الجمل والعبارات يا اخي لازم نربطهم، ياك؟ هادوك اللي راح نربطهم انا نسمهم الروابط المنطقية. الروابط المنطقية هما اللي راح دركا راح نقراو عليهم وراح نتفصلوا فيهم اكثر فاكثر. ايوا ثاني فكرتوني الروجيمي هذا ان شاء الله راح تلقاوه في الباجة فيسبوك نتاعي، نحط لكم اللين نتاعها ان شاء الله في صندوق الوصف. اول حاجه راح نبداو فيها في لا لوجيك ماتيماتيك سي لا بروبوزيسيون. لا بروبوزيسيون وكاين يقولوا لها اسورسيون اللي هي بالعربيه القضيه. On appelle proposition toute énonce mathématique notée P. نقول la proposition نقول قضية الكامل إينونس ماتيماتيك. إينونس ماتيماتيك معناتها بيان رياضي، ولا نقولو إكسبريسيون يعني كيما نقولو عبارة. مثلا شوفوا معايا هنا 4 زائد 4 تساوي 8. هذه نقولو لها إكسبريسيون، هذه نقولو لها بروبوزيسيون. داكوغ، هذه قضية نوتي بي. هنا هما سي لا ماجورتي يسميوها به. هنا الاسم شغل ماهوش يعني مش شرط ديما يكون بي، شغل اسم برك اسم مفرد. بوفون اتر قادرة تكون يا اما صحيحة ولا غلطة. داكور، تسمى بوفون اتر قادرة تكون سي فري و فالس. داكور، يعني هي كل جملة قادرة نقول عليها اما صحيحة ولا غلطة. وما كانش هذيك زعما قادرة تكون صحيحة في نفس الوقت غلطة، سي جامي. داكوغ، مي جامي لي دو على فوا. داكوغ، مي لا بالفعل مي جامي لي دو على فوا. يعني يا تكون وحدة صحيحة يا وحدة غلطة، ما راحش يكونوا يا صحيحة يا غلطة. داكوغ، اكزامبل مثلا 4 زائد 4 تساوي 8. هذه الاكسبريسيون سي فري، 4 زائد 4 تساوي لنا 8. الوغ واش راح نقولو est une proposition vraie. proposition vraie، ياك؟ لا نقدر نرمزولها بهذا الرمز في. عندنا شوفوا proposition الثانية، 1 كبر من 8. اسكو 1 كبر من 8؟ دوكا واحد كيعد كيما نقولوا ما عندوش لا لوجيك، يعني ما عندوش المنطق، حيقول لك فوالا صحيحه، بصح اسكو 1 كبر من 8؟ نو، سي فو. دونك فوس. دونك ايتين بروبوزيسيون فوس. سي نروح نشوفو بروبوزيسيون الثالثة، x plus y. اسكو هادي سي بروبوزيسيون؟ اسكو هادي نقدر نعرفها اسكو فري اسكو فو؟ ما نقدرش نعرف، خاطر الاكس ما على باليش قيمتها و ماهيش ما عنديش قيمتها. دونك هادي ماشي بروبوزيسيون. داكوغ، هادي ماشي بروبوزيسيون.
بروبوزيسيون لازم تكون معلومة. فوالا نشوفو دوكا طابلو دو فيريتي. عندنا هنايا سي لا بروبوزيسيون تاعنا، هما شوفوا واش يقولوا. الا كانت صحيحه لا بروبوزيسيون تاعنا نديرو 1 داكوغ، و الا كانت فوس حنديرو 0. ولا تقدروا ترمزوا لها بالفي، يعني في ولا اف. داكوغ، يعني كيما تحبوا، هما في زوج اصحى. هذا هو سي لا طابلو دو فيريتي دان بروبوزيسيون بي. دوكا حنروحو نشوفو نيغاسيون دان بروبوزيسيون، اللي معناتها بالعربية نفي القضية. نيغاسيون. D'accord. On appelle négation d'une proposition P à la proposition notée P bar. هذه هي c'est la négation تاع proposition. كاين يكتبوها P bar ولا هما شوفوا هما كاينين ثلاثة، حنعطيهم لكم في ثلاثة، بصح هي جو بونس لي شايعة بزاف هي بي بار. داكور، كاينة نون بي ياك، وكاينة بي بهذا الرمز هكذا. جو بونس واحد مقلوب ولا جو نسي با. ليزونسيال هادو هما الرموز في ثلاثة. انا اللي حنستعملها معكم هي بي بار. واش معناتها لهنايا نيغاسيون دين بروبوزيسيون؟ معناتها بلي مثلا شوفوا عندي بروبوزيسيون ياك، مثلا عندي بروبوزيسيون بي ياك، الا كانت هذيك لا بروبوزيسيون بي تكون صحيحه معناته لا نيغاسيون تاعها تكون غلطه، يعني راح تكون عكسها. مثلا شوفوا معايا، مثلا نديرو 4 زائد 4 ايكالا 8 ياك، هذه سي بروبوزيسيون فري ياك. سي لا نيغاسيون تاعها وشنو هي 4 زائد 4 ما تساويش 8، يعني شغل راح ندير هذيك سلاش كيما هكذا. فهمتوا؟ هذه هو سي لا نيغاسيون دي بروبوزيسيون بكل سهوله. يعني كي بي بار est vrai lorsque عندما P la proposition تاعنا est fausse. يعني إلا كانت la négation de proposition c'est vrai، وش معنى وقتاش؟ لما تكون P غلطة ياك، ولما تكون P هذه la négation تاع proposition est fausse عندما البي وش راح تكون؟ راح تكون فغي. نروحو نشوفو دوكا الطابل دو فيغيتي، هو اللي راح يلخص لنا شغل الهضره، هو اللي راح يسهل لنا، اللي هو اسمه جدول الحقيقه. الحقيقه لل بروبوزيسيون. فوالا عندنا البروبوزيسيون وهنا عندنا لا نيغاسيون نتاعها. شوفوا لا بروبوزيسيون الا كانت صحيحه، الا كانت صحيحه والا كانت غلطه. انا واش قلت لكم راح تكون عكسها. ما دام لا بروبوزيسيون تاعنا صحيحه النيغاسيون تاعها غلطه، زعما زيرو واش معناتها هي غلطه فوق. والا كانت البروبوزيسيون تاعنا غلطه معناته لا نيغاسيون تاعنا صحيحه. ديما راح تكون عكسها. هذا سي الطابلو راح يسهل لكم. حنشوفوا لي اكزامبل. ا بارتير دو لا بروبوزيسيون بي 1 اللي درتها هكا بي لا 4 زائد 4 4 بلس 4 ايغالا 8. هذه يا اخي وشنو صحيحه ياك. اون بو فورمي لا بروبوزيسيون نو بي 1 باش راح تكون لنا، راح تكون لنا البروبوزيسيون نون بي 1. نون بي 1 هنايا قصدي بي بار. يعني انا قلت لكم قبيله بلي نقدر نقولها نون بي ولا نقولها بي بار ولا بي هذيك شغل واحد مقلوب. داكوغ، الوغ هنا واش راح تكون فوس. الوغ واش راح تكون لا نيغاسيون تاعها؟ حتكون 4 زايد 4 ما تساويش 8. هذه هي العكس نتاعها. واش راح تكون فوس، يعني لا 4 زائد 4 ما تساويش 8، يعني غلطه باينه. اذا شوفوا البروبوزيسيون هذه درت لكم باختصار، هي قلت لكم واحد اكبر من 8، هذه غلطه ياك. واش راح تكون لنا نيغاسيون تاعها؟ حتكون لنا فغي. هذه باختصار تاع لا نيغاسيون كيما قلت لكم. وقت ما تكون البروبوزيسيون هي عكسها الفرات، كانت صحيحه ولا غلطه، المهم تجي عكسها وصاي. نروحو نشوفو دوكا لي زوبيراتور لوجيك. دوكا حنشوفو الروابط المنطقيه اللي درت لكم عليهم من قبل. هما كاينين 4. كاينه اي
اللي هي و، كاينه او اللي هي او، وكاينه هذه امبليك اللي معناتها يستلزم، يستلزم، وكاينه هذه يكافئ. داكور. راح نبداو بكونجونكسيون ا دو بروبوزيسيون، يعني الوصل معناتها بالعربيه الوصل بين قضيتين، اللي هي كما قلت لكم هذاوين هي نرمزوا لها بوا اي. داكور. و شوف حنشرح لكم بالعربيه، صح نديرو نقراو بالفرنسي. شوفوا، يكونوا عندنا قضيتين اللي هما مثلا بي والكي، ياك حنديروا وصل ما بيناتهم. حنا دوكا راح نشوفوا هذا الوصل ولا الكونجونكسيون وكتاش يكون صحيح وكتاش يكون هذا الكونجونكسيون صحيح. لازم واش لازم يستلزم انه لازم بي تكون صحيحه والكي تكون صحيحه باش انا هنا يتحقق لي الكونجونكسيون. حنعطيكم مثال. مثلا قلت الايتيديون، قلت له تجيب لي كراس وستيلو، كراس وستيلو باش حنكتب. داكور. مثلا هذا التلميذ واش راح يدير؟ يجيب لي مثلا كراس ويجيب لي مثلا مسطره ياك. انا اسكو انا كي انا قلت له تجيب لي كراس وستيلو، هنا جاب لي مسطره، اسكو انا نقدر نكتب؟ ما نقدرش، لازم نطلب انه يجيب لي ستيلو ياك. هنا راح تكون لي غلطه الا جاب لي مسطره. وإلا جاب لي مثلا زاد المره الثانيه زاد جاب لي مثلا جاب لي زوج كراس وما جابليش ستيلو، كيفاش حنكتب؟ سي امبوسيبل، زوج كراس او كيف راح نكتب؟ الا جاب لي كراس وستيلو، يعني هنايا لازم يكونوا في زوج صحاح باش يتحقق لي كونجونكسيون. ديزولي، لازم يتحقق باش يتحقق لي كونجونكسيون، لازم يتوفروا الشروط في زوج. داكور، ان شاء الله تكونوا فهمتوا. هنا قالك سوا كي ا بي اي ا كي اي بي دو بروبوزيسيون. كما كنت نقول لكم دوكا عندنا زوج قضيتين. on appelle conjonction P et qui la proposition notée P et qui، يعني هذا الرمز تاعها نكتبو هكذا، يعني P et qui، ولا نديرو لها هذا الرمز، هذا الرمز اللي داير كيما هكذا هكذا. نورمالمون راكم تعرفوا بلي معناتو و. ركزوا معايا بيان، هذا وين برك انا مش كنت نشرح. كي اي فري، يعني هذا الكونجونكسيون يكون فري lorsque les deux propositions P et Q sont simultanément vraies. واش معناتها؟ لازم يكون البي والكي في زوج صح باش يتحقق لي انا الكونجونكسيون ياك. هذا كنت نهضرها لكم وعطيت لكم عليها مثال باش يتحقق لي كونجونكسيون. انا قلت له جيب لي كتاب كراس وستيلو، لازم يجيب لي كراس وستيلو باش نقدر نكتب. ما يقدرش يجيب لي اداه واحده اخرى ما نقدرش نكتب بها ياك. فهمتوا؟ فوالا. est vrai lorsque les deux propositions P et Q sont simultanément vrai. لازم يكونوا في نفس الوقت vrai. نزيدو نشوفو الثانية qui est fausse لما تكون conjonction fausse quand l'une ou moins les propositions P et Q est fausse. يعني كي يكونوا في زوج غالطين ما راحش تحقق لي كونجونكسيون، ولا يكون واحد فيهم صحيح والاخر غلط، ولا بي مثلا صحيحه والكي غلطه، ولا الكي صحيحه والكي غلطه، ما راحش يتحقق لي الكونجونكسيون، راح يكون لي فو. alors qui est fausse quand l'une au moins des propositions des أنا غير نعوج في السطر l'essentiel c'est faire ma proposition P
اي كي اي فاس. هذه كونجونكسيون بسهولة يعني. نشوفو طابلو دو فيغيتي راح يلخص لي هذيك الهضره اللي كنت نهضر فيها دركا. لما تكون بروبوزيسيون بي صحيحه دونك واحد والكي صحيحه معناته الكونجونكسيون تاعي راح يكون صحيح يعني بديهيه. فوالا الا كان لي بروبوزيسيون صحيح بي بروبوزيسيون بي صحيح والبروبوزيسيون كي غلط معناته الكونجونكسيون راح يكون غلط. نفس الشيء الا كان لي هذا غلط وهذا صحيح نفس الشيء كونجونكسيون راح يكون غلط. ونفس الشيء الا كانوا في زوج غالطين راح يكون ثاني كونجونكسيون غلط. هذا هو الملخص نتاعها. قلت لكم تحبوا تكتبوا في تحبوا تكتبوا اف يعني كيما تحبوا. انا بريفيريت اني نكتب بالارقام. نشوفوا اكزامبل من نفس هذوك الامثله اللي درتهم من قبل. À partir des deux propositions suivantes, la proposition l'oula 4 plus 4 égale 8 ou la proposition الثانية 1 supérieur à 8. On peut former la proposition qui est égale à 4 plus 4 égale à 8 et 1 supérieur à 8. Qui est est-ce que هذه la proposition est-ce que صحيحة ولا غلط؟ ركزوا bien. شوفوا البروبوزيسيون الأولى وشوفوا البروبوزيسيون الثانية وقولوا لي est-ce que هذا الكونجونكسيون صحيح ولا آها. واش تقولوا؟ غلط. بوركوا؟ صحيتو لانه بروبوزيسيون الاولى صحيحه ياك هذه سي فري بصح بروبوزيسيون الثانيه اسكو صحيحه نو سي غلطه. الوغ واش راح تكون الكونجونكسيون هذه سي فوس. فوالا هذه هي كونجونكسيون تفهم. كار بي اي فري و بي دو فوس. هذا الشيء اللي خلى الكونجونكسيون تاعنا غلطه. نروحو دوكا disjonction de deux propositions يعني الفصل ما بين زوج قضيات ياك. وهي كما نقولوا الرمز تاعها هو يعني او قبيله قرينا اي اللي هي دعوه ودوكا او. دوكا نشرح لكم مثال في الواقع. مثلا نقول مثلا نفس الشيء اللي تيجون نقول له جيب لي ستيلو احمر وقلم رصاص مثلا. هو هناك قلت له ولا شوفوا قلت له ستيلو احمر ولا قلم رصاص ياك ولا معناتها او يعني الا جاب لي قلم رصاص سي فري حنقبل والا جاب لي ستيلو احمر راح نقبل ياك. تما هنايا شغل كي عاد او هما في زوج صحاح داكر. معناها كي تكون وحده كاينه وحده ما كانش هاي صحيحه وكتاش يكون هنايا ديسجونكسيون يكون غلط الا كانوا في زوج غالطين. يعني الا مثلا ما جاب لي لا ستيلو احمر لا قلم رصاص هنايا ديسجونكسيون هو هنا راح يكون لي غلط سينو في الباقي كامل راح يكون صحيح. ودوكا نشوفوا نلخصها لكم في الطابلو دو فيغيتي. سوا وشنو هادي غلط qui et P de proposition on appelle disjonction de P et qui est la proposition notée. هنايا كيفاش راح نسميوهم تكون هكذا نجيبو روج P كي هكذا ولا او P هذا هو الرمز نتاعها. هذا هو شغل عكس نتاع اي يا اخي يكون لنا هكذا ياك هذا راح يكون عكسه هذا ما كان نفس واش كنت نهضر لكم. هذا وين يعني كي disjonction est vrai lorsque l'une au moins des propositions qui P et qui est vrai. يعني يكونوا في زوج صحاب مثلا تجيب لي ستيلو احمر وقلم رصاص تجيبهم لي في زوج صحيحه. تجيب لي ستيلو ما تجيبليش قلم رصاص صحيحه. تجيب لي قلم رصاص ما تجيب ستيلو صحيحه. وكتاش تكون غلطه كيما يجيبهم ليش في زوج تما كتكون غلطه. هذه كي ماشي كتبتها بالدي.
Qui pense quand non ماشي ندير كلها بالنوار quand كان لي دو يكونوا كيما قلت لكم proposition في زوج راح يكونوا لنا proposition P qui est P donnez-moi c'est فوالا هذه هي. دابا حنشوف الطابل دو فيغيتي. طابلو هذا هو اللي راح يلخص لنا واش كنا نهضروا دركا. الا كانت لي البي صحيحه والكي صحيحه معناتو ديسجونكسيون واش راح يكون لي صحيح. الا كانت هذه صحيحه وهذه غلطه راح يكون لي مام هذا صحيح. الا كانت هذه غلطه وهذه صحيحه راح يكون لي مام صحيح. وقتاش راح يكون لي غلط؟ لما يكونوا في زوج غلطين. فوالا هذه هي سي تري فاسيل والله. نفس الشيء مع ليكزامبل اللي فاتو. à partir des deux propositions suivantes عندنا P1 وعندنا P2 on peut former la proposition K هنايا يعني هذا هو disjonction. تعني البروبوزيسيون الاولى البروبوزيسيون الثانيه. هنا واش تقولوا هاي اسكو هذه فري او فوس؟ فوس. هاي الاولى صحيحه والثانيه غلطه. الوغ هذه واشنو قلنا؟ الاولى صحيحه والثانيه غلطه. واش معناتو صحيحه دونك اي فري. pourquoi parce que الاولى سي فري voilà والثانيه سي فوس. c'est ça. نروحو دوكا l'implication de deux propositions. l'implication نقول implique يستلزم. l'implication معناتها الاستلزام. soit P et Q de proposition on appelle implication de P et Q. la proposition هي شوفوا كيفاش تجي P بار يعني la négation de proposition E ولا Q. d'accord. notez هاي ورا كيفاش تندار هكذا P implique Q. هذه هي كيفاش تتسمى. هذيك منها معناها بي تستلزم كي. قال لك كي اي فاس وقتاش تكون لنا هذه لابليكاسيون فوالا لابليكاسيون تكون لنا غلطه لورسكو بي اي فري اي كي اي فاس. يعني وقتاش تكون لنا هي غلطه لما تكون الاولى صحيحه والثانيه غلطه. داكور. والباقي راح يكونوا صح. مثلا كنكونوا في زوج غالطين خاص تكون لابليكاسيون صحيحه. حيكونوا في زوج صح لابليكاسيون صحيحه. الا كانت الاولى غلطه والثانيه صحيحه. دوكا مثلا شوفوا معايا بيان. شوفوا حنا كيفاه قلنا بي تستلزم كي ياك. لازم وشنو باش تكون لنا لابليكاسيون غلطه؟ لازم هذه الاولى تكون صحيحه وهذه غلطه. الا كانت هذه صحيحه وهذه غلطه معناته الابليكاسيون تاعك صحيحه. فهمتوا؟ دوكا نكتبها لكم ودوكا تفهموا ياك. lorsque P est vrai لازم تكون لنا P وشنو vrai. مازال نعاود في الصدر. voilà. lorsque P est vrai et Q est fausse. هذا هو شرط l'implication. وكي تكون لنا vrai de toutes les autres cas حتكون l'implication صحيحه في اللي بقاو. داكور. voilà. donc toutes les autres cas. هنلخصوا هذاك في الطابل دو فيغيتي.
شوفوا معايا، نديرو هذه صحيحة صحيحة، غلطة غلطة، هذه واش راح تكون صحيحة غلطة صحيحة غلطة. نفي اش قلنا هنايا خي تكون هنا العكس ياك، العكس نتاعها سما راح تكون لي زيرو، غلطة، غلطة غلطة، صحيحة صحيحة ياك. شوفوا حنا دوكا حنعمرو الجدول نتاعنا من هذه وراح نستنتجو شوفوا واش راح يخرج لنا من هذه لوبيراتور، من هذه لوبيراتور راح يخرج لنا وش راح يخلينا نستنتجو. داكور حطوا معايا بيان، دوكا نحاول نكتبها لكم هنايا باش نتوما عاونوني فيها، خاطر هذا وين قريناه. شوف بي او هذه نقول لهم واش معناتها اوكي ياك. حنا واش قلنا قبيله تاع كيكون ديسجونكسيون ياك. حنا واش قلنا قلنا يكونوا كامل صحاح الا في الحاله تاع انهم لما يكونوا في زوج مكاش في زوج غالطين، هنا راح يكون لي ثاني هي الغلطه. واش تسمى هنا عندي غلطه وهذه صحيحه، واش معناتها واش تجي واحد صحيتو. هنا غلطه وهذه غلطه، واش معناتها هنايا زيرو صحيحه واحد غلطه صحيحه واحد. هذه هي. ها شفتوا من هذه راح نستنتج الامبليك، واش قلت لكم انا قبيله؟ قلت لكم لازم الاولى تكون صحيحه والثانيه تكون غلطه ياك. ها شوفوا واش تحقق لي، ها الاولى صحيحه والثانيه غلطه جاتني زيرو، هذه هي سي الامبليك. وهذه ها كامل صحاح ما عدا هذه. من هذه تاع انه البي بار او كي تحقق لي الامبليكاسيون. نعطيكم اكزامبل، نحاول نبدلوا الاكزامبل هذاك، نديرو اكزامبل. مثلا نديرو تاني بروبوزيسيون، مثلا واحد إيكالا 5 ياك. امبليك نزيدو نشوفو البروبوزيسيون الثانيه، نديرو مثلا 4 كبر من زوج ياك. هذه واحد إيكالا 5 سي غلطه، هيا نكتبو شويه بالعربيه. 4 كبر من 2 صحيحه. واش تبان لكم هذه البروبوزيسيون؟ اسكو فري ولا فوس؟ الاولى اي غلطه، الثانيه صحيحه. الوغ هذه سي فري. بوركوا؟ باسكو قلت لكم قبيله لازم الاولى تكون صحيحه، مادامها غلطه بهذه صحيحه معناته سي فري. سي لا بروبوزيسيون هذه سي بروبوزيسيون سي فري. فوالا جو بونس بلي راكم فهمتوا واش راني نقصد. نروح نشوفو دوكا l'équivalence de deux propositions تكافؤ ما بين زوج قضيات، soit P et Q deux propositions. On appelle équivalence de P et qui est la proposition P implique Q et qui implique P. يعني شغل هذه تكافئ هذه بنفس الوقت الثانية تكافئ الأولى ياك. نوتي شوفوا كيفاش راح نكتبها. P حيكون السهم صاد منا وصاد منا، هذه هي. شوف qui est vrai lorsque P et Q sont simultanément vrai ou faux. واش معناها؟ وقتاش يتحقق لي الايكيفالونس؟ الا كانوا في زوج صحاح يعني بي والكي صحاح، ولا الا كانوا في زوج غالطين لو ميم طون. الا كانت الاولى صحيحه الثانيه غلطه حتكون ليكيفالونس البروبوزيسيون تاع ايكيفالونس دو بروبوزيسيون حتكون غلطه، والا كانت الاولى صحيحه والثانيه غلطه نفس الشيء لازم يكونوا في زوج كيف. فوالا حنكتبها لكم دوكا. فري lorsque P et Q sont simultanément
نون الأو متان هذه الكلمة واش تعيي simultanément هنايا الأمة simultanément vrai ولا غلطة. داكور وقتاش تكون غلطة dans l'autre cas dans les autres يعني اللي بقاو الأولى صحيحة والثانية غلطة ولا الثانية ولا الأولى صحيحة والثانية غلطة ولا الأولى غلطة والثانية صحيحة. هذه هي سي تري فاصل يعني هما مجرد مبادئ. نفس الشيء راح نشوفو طابل دو فيريتي ونكونو ديجا خلصنا. نشوفو الوغ صحيحة صحيحة غلطة غلطة صحيحة غلطة صحيحة غلطة. حنا قبيله واش قلنا على لامبليكاسيون واش قلنا عليها حنا قلنا لازم الاولى تكون صحيحه والثانيه غلطه ثم راح تكون لنا البروبوزيسيون تاعنا غتكون هذوك دو بروبوزيسيون تاعنا واش راح يكونوا غالطين. الوغ راح تكون لي هنايا ياك تكون لي ثم اللي راح تكون غلطه. الباقي واش راح يكونوا واحد واحد واحد. جو بونس راكم شايفين ياك فوالا. دوكا وشنو هنا دوكا كي امبليك البي سما الكي لازم تكون هي الاولى غلطه والثانيه صحيحه. نروحو نشوفو وين راها الكي غلطه وين راها غلطه وين الاولى تاعها صحيحه سمعنا هاي وين راها صحيحه وهنايا غلطه سما الزيرو راح يجي هنا سما راح تكون فولس لا هنايا والباقي راح يكون صحيح صحيح صحيح. جو بونس فهمتوا ياك. شوفوا معايا هنا الاولى بي امبليك كيو ياك واش قلنا لازم تكون البي صحيحه والكي غلطه وين لقيناها هاي وراها البي صحيحه والكي غلطه ياك. دوك نروحو نشوفو كي امبليك بي داكور واش معناتها نروحو نشوفو البي وين راها صحيحه الكي هنا والبي غلطه سما نروح نكتبها فوت. هذا ما كاين ما تعقدوهاش برك. تعرفي قبيله واش قلت لكم يا اخي؟ قلت لكم لازم يكونوا في زوج صحاح ولا في زوج غالطين. سما هنا تجي واحد وهنا واحد وهنا زيرو ياك قبيله برك شرحت لكم هنا واحد اللي فغي وهنايا زيرو فوالا. هذه هي بالنسبه تاع لامبليك لازم يكونوا في زوج صحاح جات صحيحه فوالا. دونك هذه هي حنحبس لهنا لي زوبيراتور. ان شاء الله تكونوا فهمتوا والا ما فهمتش حاجه سقسيوني في لي كومونتير وغدوه بلا بعد ان شاء الله راح نكمل لكم الباقي. او revoir.